قال لك هذا واحد الصحفي كيسول في السي القجع، قال له السي القجع فين غيتنظم المونديال؟ قال له القجع اش من مونديال؟ واش مونديال ديال الاندية ولا كاس العالم؟ قال له كاس العالم. قال له غيتنظم في المغرب. ويقول له وديال الاندية؟ قال له حتى هو غيتنظم في المغرب. ويقول له السي القجع كاس افريقيا فين غيتنظم؟ قال له اش من كاس افريقيا؟ واش ديال الاناث ولا ديال الرجال؟ قال له ديال الرجال. قال له غيتنظم في المغرب. وقال له ديال النساء؟ قال لي حتى هو غيتنظم في المغرب. ضد وزكاره في الجيران اللي حدانا. هذا واحد مجوج بواحد المراة حزاقه، ايوا دعقاتو. واحد الليلة جاب واحد القرعة ديال ال confiture غسلها مزيان من دوك الكبارات وحطها حداه. وقت ما حزقات تيعرض القرعة تا تتمشي الريحة ويسد الغلاقه. وقت ما تاني دارت يعرض القرعة تا تعمر القرعة ويسدها، حتى تعمرات القرعة بغات تردد ويحطها حدا راسو. ايوا السيد نسى واحد الوقيته وجبد بغا يشعل كارو، امعا دار البريكه براق ويا دير ديك القرعة بوام ابومباردات البيت، كان غايطيح. قال لك هذا واحد الكلب مكلخ، ايوا جاي في ال chantier بوحدو تيتسحاب راسو كاين هو. واحد خونا جاي يسيق الطوموبيل هو يعطي لذاك الكلب دراف. ايوا داك خونا فاش بقى فيه الكلب هزو داه لطبيب بيطاري. هذاك الطبيب البيطاري لقى الكلب واحد البرا ديال البنج وصوانه هو يحطو في واحد القفز ديال الكلاب. ايوا دازت واحد الساعتين الكلب هو يفيق ويلقى راسو في داك ال grillage ويقول ويلي والسيد اللي ضربت ليه الطوموبيل مات وجابوني للحبس. واحد الراجل شيباني مجوج بواحد الشيبانيه، ايوا جاو عنده شي وحدين وما يقولوا ليه الا حطينا لك مرتك وسط واحد المجموعة ديال البنات واش تقدر تعرفها ونغمضوا لك عينيك واش تقدر تميزها من وسطهم؟ قال لهم نجبدها واخا تكون وسط عالم ديال البنات. ايوا فعلا غمضوا ليه عينيه وبداو تيدوزو فيه، دوز البنت الاولى الثانية العاشرة، واحد الوقيته هو يوقف. يقولوا ليه ما يمكنش كيفاش تعرفتها؟ قال لهم عرفتها اقلبها كحل غير وقفت وصلني سمو. واحد المراة لقات واحد الكلب برا وهي تجيبو للدار ديالها، قالت راه يحرص ليا الزريبه، وفعلا ربطات وحده الزريبه ديال الدجاج. ايوا عاوصل ليه الكلب بدا تيطرطع ويتجبد تقطع ديك الكورده ودخل ديك الزريبه ديال الدجاج، كول هادي قتل هادي كول هادي قتل هادي حتى فضاها على الزريبه كاملة. المراة فاقت في الصباح لقات الزريبه ديال الدجاج الله كريم والكرش ديال الكلب باط طردق، وهي تمشي جابت واحد ليطرو ديال والماس وهي تشربو لداك الكلب. ايوا والماس غير وصلت للمصارم ديال الكلب وما يتزاوطوا ليه، ولا عاد تيجري جري هنا جري هنا، وهي تقول ليه جري يا مال الكلب جري جري باش تهضم رانا مواجده لك الزريبه ديال القنيه. واحد العساس في مرجان في ال parc ديال مرجان عنده قعباره وتيشد الليل. واحد الليلة عاس وجالس في الكرسي تيشوف واحد الساعة تخرجوا ليه شي جنون لاعبين ماتش ديال الكره مقصرين هاك هاك هاك، واحد الوقيته ويطردق ليهم الكره. ايوا هما يتجامعوا تيهضروا مع بعضياتهم شوية وما يجيو لعندهم ويحيدوا ليه ديك القعباره ديالو، وبداو لاعبين بها هاك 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 حتى سالاو ومشاو في حالاتهم. وصبح الحال جا العساس اللي غيشد على خونا اللي عاس في الليل تا هو عنده قعباره، قال لها هي فين هي القعباره ديالك؟ ويعاود ليه القصة ويقول لي والله تتخليني نعس حتى الليل غنشد لك النهار والليل. قال لي سير على بركة الله. ايوا خونا جا لنفس البلاصة وتيشوف في الساحة تخرجوا الجنون تاني مقصرين الكره هاك هاك، دروك يجيو يحيدوا ليا القعباره دروك يجيو يحيدوا ليا القعباره، والو سالاو الماتش. واحد خونا من دوك الجنون ويمشي ويحل ال sac ويهز القعباره ديال خونا الاول ويلصقها للثاني. قال لي واسمح لينا راه البارح فاش كنا لاعبين نسينا ما رجعناش لك القعباره ديالك. ما رضى قعباره ولاو عندو جوج قعبارات. النكات ديال هاد الحلقة سالاو. كنتمناو تدعمونا بالاشتراكات ديالكم واللايكات ديالكم والتعليقات، وحنا رهن الاشارة، او اي استفسار ولا عندكم شي اقتراحات انا رهن الاشارة. الى اللقاء مع قناة رياضة وسياسة وفن، دمتم بخير.